بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي التلاميذ، مرحبا بكم في قناتكم العلوم والتربية. اليوم إن شاء الله سنخصصه لتصحيح مجموعة من التمارين المتعلقة بالدرس الأول الذي هو إنجاز الخرجة الإيكولوجية، ce qu'on appelle réalisation de la sortie écologique بالنسبة للجدع المشترك علم خيار الفرنسية. هذه الأسئلة متعلقة بالاستعداد لإجراء الفرض الأول للدورة الأولى. On commence. Donc réponds aux questions suivantes sur ta feuille de rédaction. Donc هاد الأسئلة يعني غادي تجاوب عليها على الورقة التحرير. Donc la première question, définir les termes suivants. Les termes suivants. Donc غالبا les termes اللي تعطاو في les définitions écologie, technique de quadrillage وكيتعطى حتى l'air minimal. Donc غنختار لكم هاد جوج ديال les définitions, écologie et technique de quadrillage. L'écologie est la science qui étudie les interactions des êtres vivants entre eux et avec leur milieu de vie. Donc الإيكولوجيا ولا الإيكولوجيا هو علم يختص بدراسة الارتباطات بين أو العلاقات بين الكائنات الحية فيما بينها، يعني بين الكائنات الحية، يعني c'est-à-dire les êtres vivants entre eux، وكذلك مع وسط العيش ديالها، بمعنى l'ensemble des êtres vivants de leur milieu de vie et des relations qu'elle entretient forment un écosystème. Donc هاد بالنسبه للترم ديال l'écosystème غتشوفوه من بعد ملي غتساليو هاد الدرس ديال l'écologie او الدرس ديال réalisation de la sortie écologique. بالنسبه للتكنيك دو quadrillage, la technique de quadrillage consiste à recenser ou dénombrer dans une zone d'étude écologique toutes les espèces végétales dans la superficie ou dans la surface 1 mètre carré, 2 mètres carrés, 8 mètres carrés, 16 mètres carrés, 3 points, jusqu'à ce que toutes les espèces végétales présentes soient répertoriées. Donc كما ديجا شرحت لكم في الدرس ان تقنيه الكادرياج او التربيع فهي تقنيه الهدف منها اننا نحسبوا ونديروا تعداد ولا الجرد ديال هذيك الكائنات النباتيه اللي كاين عندنا في ديك لا زون. بالنسبه لازون اللي غنخدموا عليها بيان سور راه ما تناخذوش نحسبوا كل المساحه كلها، وانما فقط كنحسبوا ابتداء من 1 متر كاري وحنا غاديين. كل ما كان العدد ديال لي زيسبيس نوفيل كيتزاد وحنا كنزيدوا في المساحه حتى كنحسبوا جميع لي زيسبيس. وملي كنتوقفوا في المساحه وتوقفنا مثلا في 32 متر كاري ولا في 40 متر كاري، دي كتسمى مساحه الدنيا سكون ابير لير مينيمال. دونك في هذه المساحه كيكون عندي جميع الكائنات النباتيه محسوبين. السؤال الثاني, citer de précautions à prendre en considération avant de commencer le recensement des végétaux d'une forêt. Ces précautions sont en relation avec le choix de la zone et sa surface. Donc السؤال الثاني هو يعني اقترح جوج ديال الامور اللي خصنا ناخذ بعين الاعتبار قبل ما نبداو نديرو تعداد ديال الكائنات النباتيه في الغابه. وهاد الاحتياطات عندها علاقه باختيار المنطقه واختيار المساحه. اذا كما ديجا درسنا في الدرس ان اختيار المنطقه خصها تكون ان زون هوموجين، يعني située dans une station homogène, c'est-à-dire que les relevés doivent être effectués loin des limites entre deux zones périphériques ou deux zones différentes اللي سميناهم لي ليزير. دونك جوج يعني خصنا باش اول احتياطي اللي غادي نبداو به هو اننا كنبعدوا منطقه اللي هي غير متجانسه، يعني كتواجد بين منطقتين مختلفتين، وخصنا نختاروا منطقه اللي هي متجانسه بعيده عن الاطراف ديال المناطق الاخرى. الاحتياط الثاني هو ديتيرميناسيون دو لير مينيمال اون utilisant لا تكنيك دو كادرياج، يعني تحديد مساحه الدنيا باستعمال تقنيه التربيع. السؤال الثاني, copier la lettre qui correspond à chaque proposition parmi les suivantes en écrivant devant vrai ou faux. donc غادي نختاروا الاقتراح الصحيح والخاطئ. donc غادي نبداو بالاولى. la dominance ou le recouvrement traduit le nombre de pieds de végétaux dans une station donnée. donc بالنسبه لا dominance et le recouvrement شنو هو التعريف ديالو؟ ملي درسنا في الدرس انه التعريف ديالو هو سي لا بروجيكسيون دو لاباريل فيجيتاتيف دون arbre، d'accord، اللي كتعطيني لا dominance.
اي سكون ابل اوسي لو ريكوفرمون، يعني الهيمنه والتغطيه النباتيه. وبالنسبه لينا هاد التعريف اللي كاين عندي هنا ترادوي لو نومبر دو بي. ملي هضرنا على لو نومبر دو بي ما هضرناش عليه في لا دومينونس، مي هضرنا عليه في لابوندونس. دونك هاد الاجابه غتكون خاطئه. دونك لو كان البروف دار لينا بلاصه لا دومينونس او لو ريكوفرمون داير فيها لابوندونس، لا ريبونس devrait être vrai. Donc في هاد الحاله puisque la dominance et le recouvrement c'est pas le nombre de pieds de végétaux dans une station donnée, donc on va considérer cette proposition comme fausse. B. La strate missionale est constituée de mousse, tubercules et lichens. Donc من البداية كيبان ليا strate missionale، كيبان ليا موس، كيبان ليا ليكان، ديريكتومون غنكتب فغي. مي الا جيت نفكر شي شويه، روغاردي عندنا واحد لومو اللي ما عندوش علاقه بلو سترات ميسيونال اللي هو لي تيبركول. اون تروف لي تيبركول او نيفو دو سترات سوتيرين، داك هي ولي غاسين ولي بولب. دونك هاد الجواب غيكون خاطئ. لو كان حيدنا تيبركول، دابا كان مطلوب منا مثلا تصحيح هاد الاجابات، غادي نقولوا لا سترات ميسيونال اي كونستيتيي دو، غادي نحيد تيبركول، غادي نخلي فقط موس اي ليكان. C. La densité représente le nombre d'individus de la même espèce par unité de surface. دونك هذا هو تعريف ديال الكثافة. دونك تمثل عدد الكائنات الحيوانية على المساحة. هذه سكون ابل لا دونسيتي ابسولي او الكثافة المطلقة. جواب صحيح. لو كان البروف دار ليا لا دونسيتي هنايا ودار حداها غولاتيف، غيكون الجواب خاطئ، لان لا دونسيتي غولاتيف هي représente le nombre d'individus de la même espèce. C'est pas sur l'unité de surface mais sur l'ensemble، يعني على مجموع الكائنات الحية اللي عندي في داك لا زون. داكوغ. دونك باش مثلا نرد البال الا دار ليا بروف هنايا غولاتيف، نرد البال نبدل هاد لونيتي دو سيرفاس ندير فيها sur toutes les espèces recensées dans la station ou dans les relevés réalisés. D. Selon l'échelle de Brown-Blanqui, le critère d'abondance et celui de dominance ne sont pas indépendants l'un de l'autre. Donc هذا السؤال هذا راه داير شي شويه. دونك باش نشرحوه شنو دونك هذاك ليشيل اللي هو السلم ديال بلون-بلانكي. دونك لابوندونس اي لا دومينونس هو بالنسبه ليه ليشيل ديالو ما كيتفرقوش. يعني ملي كنهضر على دومينونس كنهضر على لابوندونس، يعني هما جوج ديال داك لو كويفيسيون اللي هضرنا فيه في الدرس اللي كيعطيني زائد 1 2 3 حتى ل5. هادوك لي كويفيسيون ديال بلانكي اي ريبريزونط لابوندونس بلس لا دومينونس. دونك هما غير مستقلين. دونك ils ne sont pas indépendants l'un de l'autre. La réponse est vraie. Quatrième question. Duretz اللي هو واحد الطبيب a subdivisé les fréquences en 4 classes, ou plutôt en 5 classes. Chacune correspond à un indice de fréquence et caractérise le type végétal. Recopiez et complétez le tableau ci-dessous en indiquant pour chaque catégorie de fréquence, indice de fréquence et type d'espèce végétale. Donc هادو معطي لكم في الدرس مرتبين. دونك سي لانترفال، بادين من لانترفال الصغير زيد وحنا طالعين حتى كنوصلوا ل 100%. دونك بالنسبه لانديس دو فريكونس راه كاين 5 من 1 حتى ل 5. هما كنكتبوهم بالارقام الرومانيه: 1 كبيره، 2 كبيره، 3 كبيره، 4 كبيره، 5 كبيره. تيب دي سبيس فيجيتال كنبداو من الصغير حنا طالعين. دونك الصغير الى تري غار على حسب شنو نعطيكم في الدرس. بعض المرات كاين اللي اساتذه اللي تيديروا تري غار فريكونت اي كونستانت، وكاين الاخرى اللي هي كنلقاو في الدرس باغ اكزومبل اكسيدونتيل assez fréquente, accessoire et fréquente et très fréquent. D'accord. Donc شوفوا ردوا البال ورجعوا للجدول اللي عطاكم البروف بيان سور في الدرس باش تعرفوا واش غديروا فيه تري غار اكسيتيرا ولا غادي ديروا اكسيدونتيل كيما انا عندي هنايا اكسيدونتيل اكسيسوار فريكون تري فريكون اي اسي فريكون. نتمنى لكم حد موفق في الفرد الاول. هذا جزء اول. باقي غادي نديروا الجزء الثاني اللي فيه التمارين متعلقه باللي غنشوفوا في الفيديو المقبل، فهو متعلق بحساب
التردد ومعامل التردد، كيفاش كنرسمو كذلك لا كورب دو فريكونس او منحنى الترددات، وكيفاش كنديرو كيفاش كنحلو كذلك منحنى الترددات. الى اللقاء.